السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندنا تركيب Seagull Sub متر و4، نوريو كيفاه نحسبو الصندوق، كيفاه نحسبو الصندوق تاع Seagull Sub rouleur. حنخدمو rouleur عادي، rouleur عادي عندنا صندوق واحد في كل جهة. قبلها عندنا في عوض كيما ركبنا في les vidéos الاخرين هذا ال support هنا، نستعملو نجيبو la tête rouleur تجي معاه، هذا نفتحوه ونشكوه الداخل، من بعد نزيرو، نديرو زوج rondelles في جهة وزوج rondelles في جهة هكا ها كما راكم تشوفوه. عندنا rouleur انا نشدو هكا، شدوه مليح، نحطو في الوسط مع هذه، واحد يبوانتي اليمين يدير خط من ومن ولا بسطابيلو. ومن بعد واش ندير؟ يجيب ميشا 4.5 يثقب، نقعد شاد نزيد نزير هكا باش ما تزغدليش، نحتاجو هذاك الشرطة نزير مليح يزيد يثقب منا سنتيم منا سنتيم يطيح في ال vide. ومن بعد نحطو هذا مباشرة نشوكو، اذا جا شوية مزير شوية نعرضولو، لكن يعني يجي مفروض يجي يعني 100%. عندنا هنايا يعني في ناحية هنا هما Seagull d'origine مخدمين لك guide flèche، ما تحتاجش يعني راح تصاوب ولا. بعدها واش نديرو؟ بعدها كيفاه تحسب طول تاع الصندوق تاعك؟ تجيب فوينه اللي تحتاجها، نحسب من ال ergot هذا حتى للروضه، نجيب المتر تاعي نشوف من ال ergot هذا حتى للروضه، ها متر واحد، صوت متر واحد. هذه المتر واحد كي نركب ب 16 مليمتر نزيد 20 سنتيمتر تولي لي متر 21. هذا هو الطول تاع les sondes تاعي، تزيد 20 سنتيمتر يخرج لك متر 21. ومن بعد اقسم على زوج، طيح لك متر، طيح لك 60.5، 60.5 في كل واحد، ها 60.5 60.5. كي يكون صندوق كبير ما تنقش حق l'incassable، خلي l'incassable ديرو هكا 3 doigts 3 صباعتين باش les sondes يقعدوا الداخل. اذا عندنا حنركبو بال 18 مليمتر ما نزيدوش 20 سنتيم، نقيسو مثلا صبنا اما 10 نزيدو 30 سنتيم، تولي لي متر و متر 31، متر 31 نقسم على زوج طيح لي 65.5 في كل واحد، 65.5 في كل واحد. بعدها واش ندير؟ راني قطعتهم، نربط الربطات تاوعي عادي، هاهم انا ربطناهم شحال من مرة درنا les vidéos عليهم. عندنا هاو l'incassable هنايا صغير، نديرو 3 doigts ولا 2 doigts. من بعد واش نديرو؟ نشكو هذايا الصندوق، نشكوه منا واحد، نشكوه منا، نخرجوهم نطونديو نركبوه هنايا، لانني داير وذنين دايرهم هكا شوية كبار. دوكا قلت لكم على الوذنين هادو نديروهم مع بعض. انا ركبت جهة، هاي جهة، نجيب الجهة الزوجة نركبها، هاي هكا، ها هاني مركب، هاي هنا نسقم هادوما، نسقمها تجيك في زوج طالعين شوية هكا على شفر على الروضة باش كي تشارجي تجيك ساهل هكا. ها دوكا هاي fusée راهي مشارجيه، راني مونطي الخيط تاعي ال moulinet تاعي، هاو sleeve، رحت لهنا la tête، ندور على هذا الراس، ندور منها نربط، عاود نجي، تحب نجي من هنايا ولا تحب نجي هكا. قوة كبيرة يعني باينة من الشكل تبان. هذه ال tir تاعها 6 مترات، 7 مترات tirer عادي، précision.